رمضان كريم. انا موتك بيو، انا عورتك تش، انا زعلتك خد، انا صالحة. بس لحظة خالتي، ضل نص ساعة الافطار، لحقي السفرة قبل ما جوزك يبعتك. لحظة، شو يبعتك؟ مين اللي بده يبعت التاني على اهله؟ شكله ابنه الصغير، لانه هو الوحيد المسؤول بالبيت. شايف لك. شكلها مونة 2 كيلو بصل على البطاقة الذكية بسوريا. ردة فعل جوزها. طبعا بعد ما طلعوا من المحل جوزها قال لها حط الاكياس من ايدك وروحي طفي الغاز على الاكلة بالبيت وكملي على بيت اهلك حبيبتي. يلا لشو. نفس الشيء سلم مفاتيح البيت وإدارة الشؤون لمرته، أول ما استلمت فوتتهم بالحيط. أيوة هذا هو، وحتى هذا ما خلاها تروح تطفي الغاز، بعت على أهلها دغري. بالفيديو اللي رح تشوفوه رمضان كريم، ما رح أحكي ولا كلمة تانية، لحالكم رح تفهموا علي. أنت طالق. حطوا متابعة للصفحة و like للفيديو وكملوا. ما فهمت، هو الولد هذا ما كان عنده حدا يلعب معه طميمة لحتى جوزتوه وحدة تلعب معه طميمة ولا شو الترتيب؟ لا هذا عن جد قالوا له اهله ما رح نجوزك لتكون خلصت الوظائف على الاخر. على سيرة الاعراس، شوفوا لي هالعروس. لا هذا معلم شكله نهايته مثل نهاية الشباب تبعنا، ما رح يلاقوا عواريس واخر شيء رح يتجوزوا اخواتهم الشباب لانه الميزانية بال zero. هو بصراحة مو بيناتنا البيجامة، بس شو وضع الشحاطة اللي لابستها تحت طقم العرس يا باشا؟ سيدي مو مشكلة، الميزانية بالاراضي، بس بدنا حدا يزلغط مثل هيك يعني. مبروك مبروك، ما خلصت الزلغطة، ترى المرة صارت حامل بالشهر التاسع، شو الوضع؟ حبيبي how are you؟ حبك قتلني، what I do؟ بيني وبينك 50 متر والنتيجة I love you. والله الجيتار بالفيديو مثل وجود انس الشايب مع بيسان اسماعيل بفيديو هذا، مال امه عازة معلم، اكسجين على الفاضي حرفيا. هلا اول شيء هذا بس بن جيرانكم العجل الفصعول الصغير لما بس تنكشه باصبعتك، هو عدمني يا بس لو مو اخته حلوه، قصدي بس لو مو اخلاقه حلوه. لا أقعدن على الطريق واشتكي. الله يسترنا من زلزال بقوة 17 أمبير اليوم بالليل يا شباب. وأقول مظلوم وأنت ظلمتني. مين اللي بده يقدر يظلمك يا باشا؟ ما أنت إذا بتعملي له هيك بالسيف اللي عند إذنك هون بيصير نصين مباشرة. سمعت الناري يا مبابي، لا تلعب بالنار تحرق أصابيعك، واللي بيشتريك برجع ببيعك. لحظة شوي، مين أخده على تيك توك هذا؟ مين أخده على ألمانيا؟ مين أصلا علمه في شيء اسمه موبايل بالحياة؟ بيشتريك برجع ببيعك، ويلعن هالركة مثل قفا الدربكة. بس بربكم مانو أبوه لهداك؟ من يشعر بصمتك لا يفهم حديثك، وهدي بنغولي. ضيفونا على حساب الانستغرام، هنيك عم نزل محتوى كتير حلو، سكتشات اكيد رح تعجبكم. قناة على اليوتيوب اول تعليق، بتمنى تكبسوا عليها وتروحوا تشتركوا فيها، هنيك عم ينزل فيديوهات كاملة، بتمنى كمان تروحوا تشوفوها وتشيكوها هنيك. سلام.